الحيايا اللي بتجرب تلعب مربيهم. شو؟ عم بعيونك ما تجعري ولا ولك هلا بتشلقيهم علينا. ليش جايبها؟ شو بدك فيها؟ ما تخافي قابع لها اسنانها. واضح جدا انه الافعى رفيقة الشامي، وهالشيء اللي شفناه خلال كواليس تصوير فيديو كليب اغنيته الجديدة بتهون. جيتي والله جوبك، الله يديم جلابي وجلابك. تعي شو؟ اهلا وسهلا فيك. وهلا لشو؟ انا النفس. جودة حية دير بالك. دخيلكم دخيلكم، ولك شو جاب لها؟ ولك شو جاب لها؟ ولك بتعضي يا لك الحية لها اسم؟ الحقيقة لا والله لسه ما سميناها. سميها عفوف، عفوفة. لا عفاف، لا عفاف، لا كل شيء كل شيء بخص بيت البيسة ما تقرب لي علينا اخوي. هي كانت الفكرة منها، بالعكس أنا حامل الحية وعم داعبها. خيو سميها عشتار. شو؟ لا كنت مسميها درغام اسهل، مثل ما قال مختار البيسة. ما.